والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كما مولفين جا دور باش ماشي قضية اجتماعية، جا دور واخا اجتماعية شيء ما، لكن جا دور باش كما الناس تيطلبوني، تيطلبوا من القناة، تيطلبوا باش نحكي على شي جريمة وقعات. لا تيقول قلنا شي جريمة خدمتي فيها انت، قلنا شي جريمة، وعجبوهم بعض الجرائم ذكرتهم، عجبوا الناس، وقلنا واخا مرة مرة نبدلوا شويه الروسيطه، نبدلوا شوية الحوار، نبدلوا شوية باش ما نقنطوا شيء، نقولوا شي قصة على شي جريمة تخليو الناس يتصنتوا ليها ويشوفوها. واليوم نهضروا على واحد الجريمة كبيرة عشتها مع شوية اصدقاء كانوا خدامين معايا في la PJ، في الشرطة القضائيه، وكنت ديك الساعة رئيس ديال الفرقة الجنائيه. الناس تعرفوا، رجال الامن تعرفوا الفرقة الجنائية تتكون فرقه شوية عندها مهام اكثر من الاخرين، فرق اخرين. انا كنت نقول لهم les scientifiques، تنقول الفرقة الجنائية هما les scientifiques والاخرين les littéraires، بحال هادو ادبيين وهذوك علميين اللي مكلفين بالروح والموت والقتل وكذا وكذا وكذا. تنقول لهم حنايا les scientifiques. هذا اين هذا البسط كان تيدور بيناتنا حنا في الشرطة القضائية بعضياتنا. هذاك الصباح اللي غتوقع فيه ديك الجريمه، جيت للخدمة عادي، وكانت عندي واحد الجريمة خدمتها في ديك السيمانه، واحد خينا قتل واحد وخدمنا عليها تقريبا شي سيمانه وخرجناها وطلعت. وحنا ما كانت تطلع الروح بكري، مثلا شي روح وقعات، وكنا حنا كما كانوا الناس قدام اللي في la PJ، من تطلع شي روح وتشدوا مولاها وكذا، تتكون زعما فرحه وكذا ومزيانه، وتندوزوا راه واحد 3 ايام ولا 4 ايام مسنترين، حتى ما كنا ضربنا. انا لسوء الحظ كنا يلاه خرجنا ديك الجريمة وطاحت هذه، يلاه خرج شي يومين ويطيح هذه. عيط عليا الرئيس، ومع الصباح غير دخلت قال لي: شوف اجي فيك انت يا صاحبي، تعطلتي. قالت لا ودي راه هذا. قال لي: شوف المحطة ديال الطاكسيات اللي حدا la gare، شوف محطة الطاكسيات، راه كاين شي حاجة تما واعره. قلت يا ربي السلامه، يا ربي، ومحطه الطاكسيات. فرحت انا، قلت الطاكسيات la gare، شي واحد ضرب شي واحد قتلو ولا شي حاجه، داك الشيء كون قريب، لان كاين ناس، كاين الطاكسيات. ما لقيتش، ما صحابيش انا غنخرج واحد الحريره اكثر من داك الشيء اللي نويت انا. مشيت تما، لقينا واحد الكارطونه كبيره، كارطونه ومحزومه بالقنبه مزيان، محلولة من واحد الجهه. واحد العساس واقف تما. السلام عليكم. السلام، شنو كاين اخويا؟ قال لك اخويا دير هاد الكارطونه هادي حطها واحد السيد بالطوموبيل، ولا ما عرفت حطها شي طاكسي، الله اعلم. انا لقيتها محطوطة حدا البلاصة انا فين تنعس، راه فين ديال الكرسي ديالي. شنو تتعس انت بعدا؟ انا راه مع موالين الطاكسيات، اللي جا تنركب الناس يعطوني درهم، اللي جا تركب الناس يعطوني درهم. كانوا ناس زحام والناس خرجوا من المحطة وداك الشيء. واحد الوقت درت تبان لي كرتونة محطوطه، بحال بانت شي طوموبيل وقفت هنا، ولا ما عرفت شي طاكسي، والله ما عرفت واش طوموبيل ولا طاكسي. واش نقول لك طاكسي، الله اعلم طاكسي. واش عقلتي الرقم ديالو؟ لا. والطوموبيل كي دايره؟ وما عقلش الرقم ديالو. هاد الكرتونه شنو فيها؟ قال لك اودي راه حطها هنا. فين حطها؟ حطها هنا في الاول. وشكون اللي دار تما؟ انا ديتها باش ما يدي احد. دابا شو وقع؟ ذاك الراجل مسكين، ذاك العساس، لما كان خدام دار لقى واحد الكرتونه محطوطه، سمير خلاها محطوطة تما، قال شي واحد نسى شي colis فيها شي ربح. ناض هزها وهزها وجرها، هي ثقيله، وبقى جرها وداها حدا البلاصة فين يدير هو، وحطها في واحد القنت تما، بقى صاقر. تيصحاب لي شي واحد جاب شي سلعه دار البيضاء ونساها، ولا شي واحد جاب شي حاجة حطها تما. شو هو يحلها، حلها من واحد الجهه، لقينا نفتحوا واحد الجهه، قطعها بالموس، قطع الميكا، ويبان لي الشعر ديال المراة. هو يسدها وتخلع وكحز اللور، بان لي الشعر، وعيط للبوليس. وكنا تنبسطوا معاه شويه، قلت لك لقيتي فيها شي حاجة وكنت زدتي بها، علاه زيتيها من حطيتيها ليه زعما التروطوار، ديتيها تما تتسنى تكون شي حاجة مهمة بانت فيها، والله يعاون عاونات، ولكن جبتيها راسك مشكله. هزينا داك السيد دينا معنا باش يقول محضر، يقول فيه ان انا لقيت كارطونه محطوطة وما عقلتش على شكون اللي حطها تما. وهزينا هذيك الكارطونه وتاكدنا بان فيها جثة وديناها لل fourrière، المستودع الاموات، من اجل يشوفها الطبيب ويتعرف عليها ويشوف شنو كاين. حلينا الكرتونه. مشينا لمستودع الاموات، وجا الطبيب الشرعي اللي خدام تما وكل المساعدين ديالو، وحلينا الكرتونه بعد ما قصنا، قمنا بالمعاينات ديال التصوير، ديال كذا ديال كذا، وحلينا الكرتونه ولقينا مراة بحويجاتها، ولكن مقطعه اطراف، مقطع على راسها، مقطع على يديها، مقطع كذا اطراف، وداروا فيها جوج خناشي د الميكا كبار، ودوك الميكا كب عليها والصباغه، شد شي صباغه بيضاء، هذاك اللي قتلها كب عليها الصباغه، من بعد غنقول لكم علاش، وسد عليها. وهذا حلينا ديك المراة وحطيناها كامله، وهذا شوف وجهها، خذ لها البصمات ديالها، خذ هذه، دير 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 دير، قطعها مزيان وما فيهاش شي ريحه، ما مقتولاش واحد 3 ايام ولا 4 ايام عطات الريحه، لا. الطبيب قال لنا ودي هذه عاد مقتوله غير البارح، البارح مقتوله، تقد تكون 3 في الليل وتقد تكون. واخا حنا كنا هاد السيدة ساكنة في هذه المدينة القنيطره، بقينا تنقلبوا، خذ la plainte ديالها، خذ سميتها، خذ كذا، خذ كذا، خذ كذا، خدينا البصمات ديالها باش نعرفوا شكون هي، واش عندها البطاقة الوطنيه، كذا كذا كذا. عرفنا بان هذيك السيدة من خلال البصمات ديالها بانها من ساكنه، متزوجة وساكنه في سيدي قاسم، والعنوان ديالها. الله، الحمد لله، حنا قلنا قنيطره سيدي قاسم. حنا هكا تنهضروا وهي تجي واحد البرقيه وصلت وهبط عندنا المعلم، قال لنا attention، راه كاين واحد المشكل. مناش كاين؟ قال لك ديروا، لقاو واحد المراة مقطعه اطراف ودات في كارطونه ومكبوب عليها الصباغه في مكناس، محطة الطاكسيات مكناس. نفس القضية ديالنا حنا. هذا اللي قتل جوج عيالات، قتلهم يمكن في ساعة واحده، ودارهم في كل وحده في كارطونه ديالهم في الميكات، وغطاهم مزيان بلاستيك باش ما يخرجش الدم وداك الشيء، وكب عليهم الصباغه وداك الشيء، وحط وحده عندنا وحده في مكناس. بديت نهضروا مع الناس في مكناس، بوليس مكناس، كيدير هاد المراة؟ كيدير فين لقيتوها ساكنه؟ في سيدي قاسم. السيد الوكيل العام مع المديرية العامة الوطني قال لك اودي تنتقلوا سيدي قاسم، انتقلوا سيدي قاسم، سيروا سيدي قاسم وخليو هذه هنا سيدي قاسم، بداو البحث من تما باش تعاونوا بعضياتكم وكذا وكذا وكذا. مشينا سيدي قاسم ولقينا الناس ديال الفرقة الجنائية تما، وشفنا ديك السيدة حتى هي نفس القضيه، باش مقتوله وداك الشيء، وشفنا العنوان ديال لقينا في سيدي قاسم، وهبطنا لسيدي قاسم وجينا العنوان، تلقاو عندهم عنوان واحد، هاد المراة وهاد المراة عندهم عنوان واحد. هنا بقينا تنسولوا الجيران من هنا من هنا، قالت لك اودي كذا، ولكن هاد العيالات هادي وحده فيهم راه مجوجه العطار، واحد العطار هي مجوج كذا كذا كذا، مجوج بها. وهذا مشينا عند العطار، لقينا عطار واحد الدري وسيم وزوين وظريف وكذا وكذا وكذا. السلام عليكم. السلام، سي عطار، بخير، لاباس، كذا كذا. قلنا لي يا ودي مراتك فلانه؟ قالت لي يا سيدي. والاخرى حتى هي قالت لك مراتي، عيالاتي بجوج. قلنا لي فين هما؟ قالت لك مشاو لمولاي يعقوب، عطيتهم فلوس صيفطهم لمولاي يعقوب، مراد وكذا صيفطهم لمولاي يعقوب. هي حال الحانوت فوقاش مشاو؟ هو البارح، والبارح مشاو مولاي يعقوب. قال لك يا سيدي مشاو مولاي يعقوب، وانت؟ انا بقيت في الدار بوحدي. شكون اللي عايش معاك؟ انا وياهم. عندك شي ولاد؟ لا سيدي، عندي واحد ولد عايش بوحدو وكذا وتاتا وتاتا. معك المراة الاولى؟ عندي المراة الاولى، المراة الثانيه. نمشيو معاك للدار، دارك فين ساكن. قال لك واخا سيدي. مشينا مع لواحد الدار، طلعنا لواحد appartement شي عادي، هذا نقية. وتتعيش هنا؟ قلت نعيش هنا، ولكن فطرتي هنا اليوم؟ فطرت هنا، ولكن شنو الماعن نقيين محطوطين، بين صغيرين، تلفزيون، ناس في الفراش، وقديتي مع الصباح؟ قديتو. ما يمكن شيء. وما مولاي يعقوب، مولاي يعقوب كيفاش هادو مشاو لمولاي يعقوب، وذاك اللي قتلهم قتلهم في مولاي يعقوب، وقطعوا في مولاي يعقوب، ودا وحده المكناس وجاب وحده القنيطره. اضرب تمر هذا الراجل. عندك شي اعداء؟ لا لا سيدي. عندها شي خوها شي؟ لا لا سيدي، انا واحد السيد عطار وانا كذا. وانت jeune، ها انت حانوت عندك العطريه كبير وعطار، دوك العطاره اللي عندهم عشاب، عشاب وعطار، ماشي العطار اللي تيبيع الكمون وتيبيع الملحة وتيبيع داك اللوز والكركاع وداك الشيء، لا، عطار من دوك العطاره اللي عشاب، عشاب وعنده داك الشيء كاع ديال العشوب. هذاك الشيء ما يدخل فيه الشعوذة وداخل فيه الفقهاء، شي جمعيات ياخذوا شوية من ذاك هذا ديال الضبع، هذا ديال هذا، وشي عشوب تما ومخلط الدنيا. قال لك اودي انا با هو اللي كان هنايا، وبا مات وبقيت انا وراه، بقيت انا وراه خدام هنايا. با مات هذه شي عام، وانت تتعرف هادشي العشوب؟ ايه سيدي تنعرف، انا كنت مع با وهذا وهذا وهذا. عيالاتك مولاي يعقوب، مولاي يعقوب عيالاتي. Bon، حنا بقينا دينا ال commissariat، غادي تنبحثوا معاه في ديك الدار وهذا وهذا. واحد البوليسي قال لي، واحد السيد هضر معاه، قال لي بدا تعرف داك العطار، حيت حنا دابا الدراري تيكونوا شي خدامين كنت تيبحثوا مع الناس، مع الجيران، مع كذا. قال لي واحد ودي هاد الدار كان مسكن فيها المراة الاخرى صغيره، ولكن عنده الدار اخرى، دار اخرى، وهذاك السيد تيجي من عائلته الدار الاخرى. قلنا له ودي غدينا للدار الاخرى مسخن فيها المراة الكبيره، الدار القديمه. قال لك اودي هذيك ما بقينا ساكنين فيها حنايا، لا ساكنين حنا بجوج هنايا وكذا وكذا. قلنا لي وهذا الماريو هذا اللي هنايا فيه الله الحوايج ديال المراة وحده، ما مسكنش فيه انت جوج عيالات، تنشوفوا الصبابط ديال المراه، حوايج ديال المراة وحده، فين هي الثانيه؟ حوايج ديال الثانيه؟ ورينا. بقات يحاول يتملص، وفي الاخر عطانا ودانا، زيرناه ودانا السيد في البحث ودانا للدار الاخرى. الدار الاخرى دخلنا ليها السيد صافي، تما لقينا ما بينا بينا وكان شي طراز، واخا جمع الدنيا واش طب وكدار وهذا، كان جمع الدنيا وداك الشيء ما جمعوش مزيان. هو في نيته لا جاو البوليس غنديهم الدار الاخرى، تفاجئ جينا مع الدار القديمه، كاين اطراس ديال الاثار ديال الدم، وكاين هذا وكاين هذا. لقينا عليه القبض، لقينا عليه القبض وجبناه ديناه المكناس من اجل البحث. دينا المكناس واتفقنا مع الوكيل العام بانه غادي يمشي المكناس وغادي يجي القنيطره، غتكون الخدمة ما بيننا حنا وبينهم، لان عندنا جثة وما عندهم جثه. وبحثنا معاه، هو يعترف لنا بكل شيء. هذا العطار كان مجوج واحد المراة الاولى اللي ولد معاه واحد ولد ولد معاه واحد البنت وعايش معها في مشاكل. هو شوية انيق زوين وكذا، الاخرى مسكينه حسب التصور اللي شفناه وما قالوا الناس كانت جابها من البلاد، من العروبية وما عارفه شيء. هو شوية قاري مطور داك الشيء، يمكن باه هو اللي جابها ليه، جابها ليه وما كانش محملها، واخا ما كانش يقبلها واخا تزوج بها وداك الشيء. حسب البحث اللي بحثنا مع عائلتها وداك الشيء، كانت تيكفصها، تيضربها، ما تيبغيهاش، ما تيبغيهاش، تمشي وترجع، تمشي وترجع. هذيك الاخرى الثانيه، ديك البنت اللي باقا صغيرة تزوج بها، هذيك جابتها امها عنده، وما جبناها وبحثنا معها وقالت لنا كل شيء. جابها قالت لي يا ولدي بنت شوف كي دايرة عندي زوينة وهذه، ولكن ما عندها زهر، تيجوا الخطاب عندي اليوم، تيدوزوا السيمانة تيمشيو في حالهم، عاوتاني يجوا الخطاب تيمشيو في حالهم. وقال لها نقول لك الصراحه، بنتك مسحوره، بنتك مسحوره، وانا غنساعدها وانا كذا وانا كذا، وعندي واحد الفقيه صاحبي قد المسائل على حسابي ودني هانيه وانا اخوكم وانا كذا وانا. قالت لي انا طلبتي كاين، انا بنتي ما عندها زهر. قال لي صافي، المهم نعيط للسيد. وهذا جاب واحد صاحبه تيقول بانه فقيه، جاب لك البنت، كتب لها هذا لها، فعل لها كذا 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 كذا، وبقى اتصال بيناتهم، ما بين هذا، ما بين العطار دوك الناس وهذا. ولا جا شي هذه، ديري ديري هذا البخور، ديري هذه، ديري هذه، ديري هذه. واحد النهار هو يقول ديك المراة شوفي الله يرحم والديك، بنتك راه الله جاب لها التيسير، داكشي درنا جاب لها التيسير. قالت لي شنو هو التيسير؟ قال لي راه غنتزوج بها انا، وانا عندي دار اخرى وعندي انا، الا تشوفي الله يدها يوم ما بين l'appartement اللي عنده وكذا، انا غنتزوجها. الاخرى الدراري كبروا ومشاو، غنتزوجها انا على الله ورسوله وكذا وكذا وكذا. والبنت ولات تتبغيه. واش تتبغي؟ لان هي كانت تتقلب على الزواج، قالت اللهم نعدي بالفقيه تيجيب الله الراجل، ماشي شغلي نغامر معاه كما تيقولوا. واش داك الفقيه اللي كان جاب هو السحور لعب الدور ديالو، ولا تتبغيه وداك الشيء؟ حسب الناس قال لك ديما خارجه معاه وتتبغيه وهذا وهذا وهذا، ولكن بينها وبين المراة القديمة ديما حرب اهليه، هي وياها ديما مدابزين، ديما مدابزين، ديما مدابزين، ديما الصداع. شي مرات شادوا من شعرهم تقاتلوا، مشاو عند البوليس شي جبرات وثلاثة وهذا وهذا. ديك اللي غتوقع فيها المصيبه، جاب الشراب وبقى تيسكر في الدار، وجاب هذيك مع الاخرى، قال لهم فيما كنت تكونوا معايا بجوج. كنت في هاد الدار معايا بجوج، تكون هي تكونوا معايا بجوج، غنفضيو هاد الحريره. تنخرج هادي تغوت هادي، نخرج هادي تغوت هادي، صافي معايا بجوج. جابهم مع الدار بجوج وبدا تيسكر، سكر مزيان. هما مشادين بعضياتهم، مشادين تيدابزوا ديك الليله. وعنده واحد الدار كبيرة بلديه كبيرة وفيها واحد الشجرة ديال الليمون فيها شي تخربيق، المهم بحال شي رياض قديم ساكن فيها تما. وبداو تيدابزوا بعضياتهم، بداو تيدابزوا وضربها بسكره وهي طيح عليه فكره، ويقول ديك الكبيره: اجي نهضر معاك. الله يرحم با. قال الاخرى: صافي هانينا انت غير جلسي الارض هنيا. ودخل واحد البيت ليه معزول، هو يغفلها، هو شدها، هو يذبحها وطيحها على الارض وقتلها. عارف، وغسل يدو وجا تيشرب. راه ميت، قتلها، بقى تيشرب. هو يقول لديك الصغيره، قال لها: شوفي، انا ما كاين ما نخبي عليك، هذيك خيتي تهنينا منها، فضينا، خصنا دابا كيفاش نديروا لها؟ قالت لي: مالها؟ قالت الاخرى دخلات بدات تتغوت: اه ويلي. وانا دخلات البنت صغيرة شافت الدم وداك الشيء. هو يطيحها تا هو وذبحها، ذبحها ومشى جاب الشراب. دابا قتلهم بجوج وحطهم في ذاك البيت ومشى جاب الشراب، جاب الشراب، مشى شرا الميكات، دوك الميكات في غيط، وجاب ال matériel، جاب هذا وجاب كارطونات كبار وجاب هادي وجاب كذا ودخل كاع داكشي يحتاجو وجاب الشراب وغسل يديه وبقى تيشرب وتيقاد، قطع عادي دير، قطع عادي. وطاحت عليه فكره، قال له: كبيت عليهم الصباغه وهذا ما غيشدوش البصمات البوليس وما غير كلخ، ما غيعرفوش شكون هما وهذا وهذا. ودارهم كارطونات مزيان وحزمهم مزيان، بقى خدام حتى الصباح تا ودن المدن. تقريبا العملية بدات تقريبا حسب ما تيقولوا من 6 العشية هو خدام معاهم. وهزهم في واحد الطوموبيل عنده، هو عطار، هزهم تيجيب بها السلعة من كازا ولا هذا، وهزهم ومشى لمدينة مكناس حط وحده، ومشى لمدينة قنيطره حط وحده، وقتلهم بجوج. شنو استفدنا من هذه الحلقة هذه؟ شنو غنستافدوا من هاد الجريمة هذه وهذا النوع ديال الاجرام هذا؟ غيستافدوا النساء اكثر من الرجال. الراجل عنده مراة كبيرة في العمر وكبر منه وعندها اولاد، وغدا غدا ولا ضرتها وحده صغار منها، غيكون عندها الحقوق اكثر منها. وبداو منوضين حرب اهليه بجوج، اعطيني نعطيك، تدرس مع ضرتها. واليوم اذا كان شي واحد رجعيات وكانوا ضرات وكانوا تيدابزوا، هذا المصيبة توقع، توقع اما غتوقع ليه هو في صحته، غيفتحوه غيهلكوه، هضري لا كذا تا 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 تا. والله سبحانه وتعالى تقول: ولن تعدلوا ولن تعدلوا. كاع ما يقول شي واحد واخد جعيلات، لا، بجوج هما اللي فيهم راه حرب اهليه، اما بالغوات اما بالسكات اما المهم الطحين. فين كنتي؟ فين مشيتي عند الاخرى؟ واش قلتي لها؟ واش قلتي؟ ديما هاد المشاكل تتوقع وديما تتخرج عوجه، تتخرج فيها مصائب. راجل من جوج عيالات، واخا تكون هذه بدارها ليه وهذه بدارها ليه، راه عمرو ما يرتاح معاهم بجوج وعمرو ما يكون معاهم بجوج. الشيء اللي وقع لهذا السي هذا، ونتمنى من الله السلامه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.